فرحة وسعادة. رسالتنا رسالة الهيليوم، معلش أنا عارف إن هي بتضايق ناس كتير، لكن لكل ذوق وكل واحد بنختلف في الأذواق، ولكن في ليها ناس ودي ليها ناس. طبعا النهاردة أنا جاي لابس لبس رياضي، وعشان نتكلم على الرياضة. إيه ده؟ إيه علاقة دي بالرياضة؟ دي المكوى. المكوى. وإيه علاقتها بالرياضة يعني؟ أهلا، إزي حضرتك؟ أنا مصطفى، أنت مين؟ دي مكوى. إيه المكوى دي بقى؟ طبعا كان في تعليق جالنا على الصفحة من أحد الأعضاء بيدل إن إحنا فعلا مش بنخترع بس أكلات، ومش بنخس ومش بنشجع بعض، لكن كمان مبدعين في الاختراعات. وابتدينا نخترع رياضة جديدة ألا وهي رياضة المكوى. فطبعا أنت هتفكر إن إيه رياضة المكوى دي؟ يعني نمسكها ونقعد نلعب بيها دمبلز وكده؟ لا، إحنا وصلنا لأبعد من كده بكتير. طبعا كانت أحد الأعضاء بعتالي رسالة بتقولي هو أنا لو حضرتك كويت 4 ساعات، يعني فضلت أكوي 4 ساعات، ماسكة المكوى 4 ساعات عمال أكوي، حضرتك أنا يعني قلت لها يعني هو بغض النظر انت يعني بتقولي 4 ساعات، يعني هي بغض النظر ان هي بتقول 4 ساعات هتكوي، هتجيب هدوم منين اصلا تكوي في ال4 ساعات؟ هي لو لمت الهدوم اللي في المنطقه كلها، مش يعني المكواجي نفسه اصلا ما بيكونش 4 ساعات. فقالت لي يا باشمهندس هو انا لو انا يعني هحرق دهون قد ايه في ال4 ساعات ده؟ قلت لها هو انت مش بتحرقي دهون، هو انت بتحرقي الهدوم. فطبعا يعني هي يعني انتوا فاكرين ان احنا مثلا يعني انا بتريق على الموقف، لا، الموقف عجبني جدا جدا، عشان كده انا عملت له الحلقه دي. فعلا احنا بنتغير، احنا فعلا بقينا بنفكر في كل حاجه احنا بنبذلها مجهود بنبذله. انت قاعد شغال عمال بالمكوى رايح جاي، فده لوحده تغيير في الفكر، ان انت بقيت تعرف ايه اللي احنا. طب انا طول عمري بكوي وطول عمري بكنس الشقه وبمسح وبمشي على الحيط ومش عارف ايه، ليه بدخن اصلا؟ عشان انت بتعكي اصلا، عماله تاكلي تحرقي 400 كالوري، وفي نفس الوقت كلتيلك حته تورتايه 1000 كالوري. ايه؟ فطبعا النقنقه في النص دي حضرتك ما ينفعش يعني. فطبعا يعني رياضه المكوى خلاص هي اعتمدت من عندنا من على الصفحه، عشان خاطر يا جماعه لو عملوا بقى رياضه المكوى بعد كده وكاس العالم في المكوى والمكوى الذهبيه ورياضه بقى المكوى الخفيفه، قصدي المكوى اللي هي البخار والمكوى العاديه والكلام ده، دي تبقى تبعنا احنا. فطبعا احنا مبدعين وبجد احنا بنتغير، وصدقوني اي كومنت انت بتعمله بيدل ان انت فعلا بتتغير وبقيت تفكر في كل حاجه، بقيت تنتقل او بقيت بتقوم تكنس او بقيت تقوم تمسح البيت وبقيت تعمل الحاجه عارف ان انت بتحرق كالوريز، وعارف ان كل حاجه داخله بقك بميعاد وبحساب، وده فعلا بيغيرك تماما. مساء الفل عليكم، واتمنى ان الرساله تكون وصلت.